السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم فيديو جديد، وصفة جديدة. حبيباتي، راكم في قناة ورود ديزاد، toujours مع الجديد. اليوم يا البنات جبت لكم وصفة اللبن. قلنا اللبن ماشي الرايب يا البنات، غير بالشكارة، بالحليب تاع شكاير. عندي ثلاثة شكاير حليب يا البنات، حبيت quantité كبيرة وانتم ديروا كيما تحبوا. فرغتهم في كاسرونة وحطيتهم فوق النار يغلي. كي يبدا يغلي الحليب تاعك البنات حسبوا 10 دقائق. حبيت هذاك الحليب كامل يغلي، اولا يكون معقم، ثانيا الماء هذاك الزايد كامل يتبخر، ما عندي ما ندير بهذاك الماء. كيما نعرفوا الحليب شكاره خفيف خفيف، الماء اكثر من الحليب. حبيباتي، كيما راكم تشوفوا، كي خلاص غلا هذيك ال10 دقائق، نشوفوا الكمية نقصت، نخليه يبرد شويه، نروح نصفيه في ال récipient كيما راكم تشوفوا حبيباتي. وهاد العملية ضروريه، لازم الحليب تاعنا يتصفى هكذا. حبيباتي، ديروا abonner بالنسبة لي مازال ما abonné وش، les likes تاعكم يفرحوني، les j'aime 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 j'aime. حبيباتي، ال j'aime هو ال like، ربي يفرحكم. دوكا البنات ال partage فضلا وليس امرا. كي خلاص الحليب تاعي ولا دافي، نروح ندير fromage régime. كيما نقدروا نعوضوا ال fromage régime بال yaourt nature. الكمية هذه البنات نديروا له زوج بايط في yaourt nature. شوفوا، لازم ندخل صبعي نعرف السخانه تاع الحليب، ما لازمش يكون سخون سخون، sinon يقتلنا كامل هذيك الخميره اللي راهو في الياغورت تاعنا. قلت لكم الياغورت اللي درتو fromage régime استعملوه عادي، اللي درتو yaourt nature صفيوه، نحيولو هذاك الماء بالصفايه، ومن بعد نديرو نفس العمليه، نزيدو له شوية من هذاك الحليب. لازم يكون الحليب يكون tiède برك، ما لازمش يكون سخون. راني نقول ونعاود، يقتلنا الخميره هذيك، وحنا الخميره هذيك اللي اللبن تاعنا يولي اللبن. كي خلطتو داخل le bol هكذا البنات، ومن بعد رحت زدتو لهذاك الحليب. هنايا البنات واش ندير؟ نخلط مليح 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 مليح، نتحصلوا على لبن ولا اروع، معقم وبنين ونقي، تقولي راكي تشربي في الصومام يا البنات. دوك انا واش ندير؟ نروح نرفد le mixeur تاعي، نبدا نخلط نميكسي باش يذوبوا لي كامل هذوك الحبيبات. على كل حال نزيد نعاود نصفيه باش نتحصلوا على résultat شابه هكذا خياتي. voilà voilà، بارطاجيو لي الفيديو ليصل اكبر عدد من المشاهدة حبيباتي، ربي يفرحكم. voilà، الخدمة سهلة مهله. اللي حابة دير quantité كبيرة كيما انايا دير quantité، اللي حابة دير شكاره دير شكاره، ماشي مشكل. هكذا دوكا كيما راكم تشوفوا راني ميكسيتو bien. شوفوا شوفوا القوام، حتى اللون تاعو ولا لي بيض باهي، مش كيما الحليب اللي فيه بزاف الماء نشوفو transparent ولا لا لا. عندي دوكا هنا الملح، حبيتي ديري زوج قرصات ولا ديري على راس مغرف، تاع مغرف صغير تاع قهوة تاع الملح، زيديه لداخل وزيدي كملي في التخلاط باش يذوب لنا الملح. الملح تقدروا ديروه تاني مع الاول عادي هكذا. شوفوا البنات الحليب تاعنا كيفاش ولا لنا ثقيل كيما راكم تشوفوا. هنايا دوكا نجيب كاش بيدونه، كاش باطا، كاش الشي اللي عندك جود في الوجود حبيباتي. نروح انا تاني واش ندير؟ نحط الصفايه تاني، نعاود نصفيه. دوكا نشوفوا البنات الكمية اللي تحصلت عليها. هذا الطاس يا البنات تشفاو بكري كنا صغار نشريو اللبن عند اللبان، الطاس هذا يعمرنا به، ماشي هذا بالذات، هذا تاعي نحبو نشرب فيه اللبن انايا بهذا الطاس تاع اللبان. هنايا البنات في بيدونه ندير زوج ريتلات، كي نعمر 4 طيسان هادو ما هما زوج ريتلات تاع اللبن. على كل حال هنا مازال ما ولاش اللبن، نخليوه يبات هكذا. راني نقول ونعاود نقول لكم اللبن ماشي رايب. voilà، الرايب كي نريبوه نريبو حليب خضر ما نغلوهش. voilà البنات، هاكم تشوفوا الحليب تاعي الله يبارك كيفاش ثقيل. alors là البنات لازتو له زوج مغارف غبرة حليب لحظة يولي حاجة واحدة اخرى كاع. هنايا عندي 2 لترات في بيدونه. كيما نقدروا تاني البنات نغلق عليه، نديرو à côté. كيما نقدروا تاني نديرو علب فرديه. انا عندي هاد العلبة تاني ندير فيها هذاك نص لتر الحليب اللي بقات لي. اللي حابة ديرو كامل كامل، اللي حابة ديرها علب فردية ما كاش مشكل. تسمى هنا البنات تحصلت على 2 رواتل ونص تاع لبن، parce que النص ليترة ويش تبخر، راح راح راح. كي كنت نعقم فيه ونغلي فيه، نص لتر تاع الماء راح. c'est pour ça ولا لي الحليب تاعي بيض وثقيل وشباب كيما راكم تشوفوا هكذا حبيباتي. ونغلق عليهم. والضروري ضروري تاني، ما قلتوش في بداية الفيديو، ضروري الحليب يكون جديد. voilà، لازم يكون جديد. دوكا تقولوا انا على الساشيات كحوله، لازم sachet كحل parce que اللبن تاعنا ما يحبش الضوء حبيباتي. نديرو هكا في الساشيات ونزيد نغطيه كيما راكم تشوفوا. اغلقوا مليح على ال sachet تاعكم باش نتحصلوا على résultat شابه حبيباتي. voilà، هنايا نخبيهم في زوج. نجيب طرشونه ولا كاش ازار ولا واش عندك جود في الوجود البنات، واش عندك، نربط عليهم نغطيهم حبيباتي. جربوا البن والله ما تندموا فيه. نهارنا في ربيع، مسفوف، كسرة بالبن، الله الله. كي تشري قرعة راهي ب15 ولا 16 الف، 7500 تاع ثلاثة شكال حليب، راني درت خير ولا خمير يا البنات. جبت الطرشونه هذيا راني غطيت بيه ودوك نروح نخبيه، اما ديروه في البلاكار ولا ديروه تحت ال potager، المهم بلاصة تكون دافيه مظلمه. انا راح نديرو في البلاكار هكذا. درتو في الليل يا البنات، غدوه من داك نضرب عليه طله ونشوفوا النتيجة اللي تحصلنا عليها. هنايا خلاص الصباح الصباح يا البنات، خليته بات في البلاكار وجبدته. دوكا تشوفوا اللبن تاعنا كيفاش اتقال. ماشي رايب يا البنات، ما قلناش رايب، راني نقول ونعاود، رايب رايب والبن بن خي هكذا. شوفوا البنات، اللبن تاعي اتقال ما شاء الله. شوفوا شوفوا شوفوا. وما تنسوش هذاك الملح البنات، malgré زعما درتوه البن ودقتوه لقيتوه صامت مسس ولا، تقدروا تزيدوا له شوية الملح هكذا. شوفوا دوكا هاد ال boîte الصغيرة نزيد نديرها في بيدونه. هنا واش ندير؟ هنا نميكسي كلش. اللي عندها bras mixeur تميكسي بال bras mixeur، اللي عندها طاس ما كاش مشكل. انا je préfère نقول الطاس احسن، تفرغي النص تميكسيه في الطاس، تعاودي تزيدي النص واحد اخر. تشوفوا يا البنات واحد اللبن اللي تتحصلوا عليه رائع هكذا حبيباتي. هاني ميكسيتو بال bras. دوك استنى فد شوية نوريكم القوام. شوفوا شوفوا حبيباتي، شوفوا البن ولا اروع، بنين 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 بنين، شهيتكم في الجنه. ديروا مسفوف وكلوا وليداتكم، ديروا لهم كسره الله الله سخونة ولا مطلوع سخون بالبن ولا اروع. انا ولادي كي ندير لهم كسره والبن والله العظيم خير من طعام باللحم. هذا يا دوك درتو باش ندير به مسفوف شي فول الله الله، وتشوفوا من بعد نبارطاجي معكم المسفوف اللي نديرو. شفتوا القوام البنات؟ شوفوا شوفوا ولا اروع. جربوا اللبن تاعي، شهيتكم في الجنه. اللي تتوحم تسمح لي، دعموني حبيباتي، هناك المزيد من الوصفات.